نهاية القداس المسيح بيوزع جسده نفس اليوم الكبير قوي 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 عندنا اللي هو خميس العهد. تعرف المسيح ملوش زمن غير الزمني. المسيح الواحد اللي أعطى ذاته مأكل لأحبائه في يوم خميس العهد هو ذاته اللي بيقدم ذاته في نفس كل قداس لكل واحد. طبعا إحساسنا معروف أن المسيح بيتوزع علينا ولا ينقسم، مسيح واحد، وكل واحد فينا بياخد مش جزء من المسيح. ما فيش حاجة اسمها جزء من المسيح. أنا بتناول أخذ المسيح، قال من يأكلني يحيا بي. فإحنا بناخد المسيح ونعيش بيه. توزيع جسد المسيح اللحظات دي لحظات رهيبة جدا. أرجع تاني أقول عدم الإدراك وعدم الوعي وحش. أول ما يبتدوا يناولوا يبتدي التهريج والكلام واللي طالع واللي داخل والبتاع، لأن اللي بيعملوا كده مش مدركين أقدس لحظات القداس هي التوزيع. يعني احنا كنا عاملين نصلي عشان نتناول. يعني زي واحد عمال يطلع للقمة لغاية لما يوصل لقمة العمل ذاته اللي هو المسيح بيكسر ذاته اللي هي قمة حبه ليا وبيطعمني من ايده. فتصور بقى يعني لما تدخل الكنيسة وتلاقي في وقت التوزيع الهرج والبتاع اي حد بيقول اي حاجة، يبقى ما فيش حد مدرك حاجة. في الأديرة زمان لغاية دلوقتي لما تروح الأديرة القديمة تلاقي الكنيسة فيها الخوارس، تروح على حامل الأيقونات تلاقي باب الهيكل قد كده صغير، وبعدين تلاقي المذبح على بعد 5-6 متر لجوه. والكاهن كانوا يعملوا زي اللي فوق المذبح كده القبة دي، والكاهن والخديم معاه من الشمامسة بشمعة، ومفيش حد يقدر يطلع على شيء. ليه؟ قال ده سر الأسرار. احنا وصلنا في الأيام بتاعتنا دي معرفش ايه، ويقعدوا يبصوا في التلفزيون، ده اللي عمال يقسم وده اللي بيعمل وده، وما بقيتش أسرار للأسف. لكن دي أسرار إلهية. ما نسموها أسرار ازاي؟ كانوا يدخلوا يتناولوا بوقار شديد جدا، حاسين بوجوده، حاسين بقد ايه هو ضحى، تألم، اتوجع لأجل معاصينا وكسر ذاته وسكب للموت نفسه. دي مش تمثيلية، ده الحق. فالمدرك اللي ليه ذهن روحي فعلا يروح للمسيح اللي بيقول له أنا مت من أجلك وأنا بدي لك جسدي القائم من الأموات عشان تعيش بيه. ما هو الفعلين الكبار قوي قوي في حياتنا الجسدية، إن الواحد يتولد وإن يأكلوه يغذوه طول العمر. الفعلين الكبار قوي في الكنيسة الولادة المعمودية والتناول اللي بنعيش بيه. طبعا كخدام والناس يعني متربين في الكنيسة المفروض احنا نصلح ده. يعني لازم الواحد يبقى في منتهى الجد ان تصلح العادات الردية اللي بقت فينا اثناء القداس واثناء التوزيع، اثناء توزيع جسد المسيح. سفر الأعمال قال ان قديس بولس الرسول والكنيسة حواليه مجموعين عشان كسر جسد المسيح، ومصابيح كتيرة وأطال الخطاب حتى نصف الليل. ما كانش الحكاية زي سلق البيض كده، ده كان صلب الحياة المسيحية. ان المسيحيين بيتناولوا
ياخدوه عشان زي ما بنقول في المرض امين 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 بموتك يا رب نباشر. ازاي؟ لان باخد جسدك اللي صلب على الصليب، فانا بكرز بموتك في حياتي انا. لما اموت عن العالم واموت عن الشهوات واصلب الجسد وبقيامتك المقدسه وصعودك الى السماوات، بعترف في حياتي كده. دي مش مردات، ده دول المسيحيين اللي لما يتناول يكرز بموت المسيح وصليبه ويشهد لقيامته وصعوده الى السماوات، يبقى انسان يعني حياته فيها القيامه فيها الصعود. وكل الشعب بيقول المرد ده بحماس شديد: امين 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 بموتك يا رب نبشر. فاذا كان الواحد فينا مش عايش كده، يبقى بيقول كده ليه؟